خدي يا نبيله المقشه دي نضفي بيها اوضه الموسيقى يا حبيبتي. هو في هنا اوضه موسيقى يا ابله؟ ايوه يا حبيبتي. فين وانا بدور عليكي؟ الأوضة دي أجمل أوضة في الملجأ. بتحبي المزيكا يا نبيلة؟ زي ما انتي بتحبي مجلات ميكي وسمير. بتعزفي ايه؟ كنت بعزف أكورديون في مدبور المدرسة بس بحب البيانو أكتر. طب ما تسمعينا حاجة لأحسن حد يسمعنا. ما تخافيش. هو انتي مش بتدخلوا هنا خالص؟ ما بندخلش هنا خالص غير لما يكون في تفتيش من الوزارة. والله عال سايبين شغل النظافه وجايين هنا تطبلوا وتسقفوا وتتمسخروا. كانوا بيرقصوا كمان يا ابله فوزيه. رقص ما شاء الله ما شاء الله. عقابا ليكوا كلكوا بقى، مفيش عشاء النهارده واخرجوا يلا من قدامي. يلا. وانت يا هانم لسه جايه امبارح وهتقلبي لي الملجأ كباريه؟ هي ما عملتش حاجه يعني يا ابله فوزيه، هو حرام يعني نسمع مزيكا؟ خلاص يا بت. انت بقى يا حبيبتي بقى، انا بكره ان شاء الله هبلغ ابله حفيظه باللي انت عملتيه، واما نشوف ايه اللي هتعمله فيكي، نشوف ايه اللي هتعمله فيكي. نبيله ما غلطتش. غلطت ولا ما غلطتش، انا المديره هنا. ايوه بس البنت موهوبه في الموسيقى، واحنا عندنا الات موسيقيه ما بتستخدمش بالسنين، ليه ما نستفدش منها ومن موهبه نبيله في نفس الوقت؟ عزفت على البيانو بدون اذن وعشان كده تستاهل العقاب. طب على الاقل العقاب ما يبقاش قاسي كده. بقول لك ايه؟ 100 مرة قلتلك إن دلعك الزايد للبنات ده بيبوظهم، ما كانش عاجبك الشغل في الملجأ هنا، اتفضلي شوفيلك ملجأ تاني. نبيلة تعالي هنا. أنتوا عارفين إن نبيلة ما سمعتش كلام، واللي ما بيسمعش كلام لازم يتعاقب. اتفضلي يا أبلة فوزية نفذي العقاب. بحذافيره يا أبلة. تعالي. ما تعيطيش يا نبيلة، بكرة شعرك هيطول تاني ومحدش هيقدر يصور. أنا السبب في كل اللي حصل لك، يا ريتهم كانوا قصوا لي شعري أنا وسابوا لك شعرك. مش كفاية إن هم حبسوني في الملجأ شعري بحاله؟ أنا ماما قعدت تربي لي شعري من ساعة ما اتولدت، لو كانت عايشة ما كانتش خليتهم عملوا فيا كده. احمدي ربنا إنك شفت أمك وعارفة إنها ماتت، أنا بقى لا شفت أمي ولا أبويا ولا عارفة ليه هما رموني في الشارع ولا عارفة هما دلوقتي حتى عايشين ولا ميتين. يا نبيلة أنا معايا دول، خدي انت النص ده وأنا معايا النص ده، إن شاء الله مش هنتفرق عن بعض أبدا. نبيلة تيجي نهرب؟ نهرب نروح فين؟ نهرب نروح في أي حتة، المهم نبعد عن حفيظة فوزية دول. بس أنا خايفة. خايفة من إيه؟ ما تخافيش يلا نهرب.